السلام عليكم ورحمة الله. والنهاردة رايحين نجيب العصافير وهنوريكم احنا بنشتريها. بقى فيديو غير اي فيديو، ملوش علاقة باللعب وحاجة انا بحبها، وهي تربية العصافير. وبرضه عندي كلب جيرمان هبقى اصوره لكم لما اروح البلد. دلوقتي احنا رايحين نشتري عصافير وكده. بصوا بقى، احنا دلوقتي رايحين في الطريق وهنعمل بقى حاجات وهنروح بقى نلف محلات. دلوقتي احنا في الطريق وقاعدين ندور. ده فارس. يلا ماشي. عمال دلوقتي يلعب بالموبايل واحنا بنلف على المكان وكده بقى. عفو انتوا نوت. انا بقول ان احنا انت عمال تلف العصايه يمين وشمال كده من ساعه ما بتسجل. قبل كده انا كنت برضه مربي عصافير، ودلوقتي بقى هنروح ندور على اماكن ونتفسح وهندور وهنشوف بقى انواع العصافير. وكنت مربي قبل كده عصافير استرالي وكده. دلوقتي بقى احنا في الطريق وقاعدين مستنيين بقى نشوف بقى المحلات، بس انا لسه ما شفناش. ودلوقتي بقى بنلف، قاعدين بقى بنتفرج. كويس. برضه اعمل لكم حاجات مع الكلب والحاجات دي، انا وفارس اهو ماشي اهو. ودلوقتي بقى احنا رايحين نشوف، وعايزين الفيديو ده يوصل ل20,000 لايك. واللي لسه مش مشترك في القناة ولسه جديد في القناة يدخل دلوقتي يشترك في القناة. عايزين الفيديو ده بقى يوصل لحاجات كتير. هنا ده محل عصافير، بصوا ده تقريبا قافل، بس هو يعني ده تقريبا انا حاسس ان هو مش محل حيوانات، حاسس ان هو محل كوافير. ماشي. دلوقتي احنا بندور ونشوف. دلوقتي احنا قاعدين طريق. يلا. انا حسيت ان صوتي كده مش واضح وانا بعمل فيديوهات، فقررت ان احنا نخش نجيب سماعات. يلا. فروسة يا فروسة. السماعات اشتريناها اهي من محل اسمه، مش عارف اسم المحل، بس هو انا هقول لكم على اسم المول، اسمه سامسونج. ماشي. دلوقتي احنا ماشيين كويس. خلي بالك منه. بصوا في تحت برضه اهو. احنا بس عايزين 4.
سمك. بص السمك ده سمك هو ايه؟ اهو السمك ده اهو. هي سمكة مين؟ اهو زي ما انتوا شايفين ده. واللي فوق ده حب مالك اللي هو بوجه وين صغيره كده في انت تبقى سمكه هبله. خلاص اشترينا كده البتاع ووديتكم المحل واحنا دلوقتي لما المحل في زهراء واسمه ميمو ماشي. دلوقتي اهو احنا جبنا عصفورتين وبيضين ومعاهم لسه واحد صغير ما كملش اسبوع معاهم. فدلوقتي احنا كده اشتريناهم وده العصفور اهو. ودلوقتي بقى هنروح وهندلعهم بقى وهبقى اوريكم وهما بيلعبوا. هعمل لهم لعب وهوريكم وهما بيلعبوا. دلوقتي بقى احنا